السلام عليكم. معدن المغنيسيوم معدن مهم جدا لا شك في ذلك، ولكن المشكلة أنه أكثر من 15 صنفا من مكملات المغنيسيوم تتواجد في الأسواق وفي الصيدليات وعبر مواقع التسوق الإلكتروني، والناس بتحتار في اختيار المنتج اللازم حسب المشكلة اللي بيعاني منها. لكن المشكلة الأكبر، كثير من الناس بقول والله يا دكتور فحصت المغنيسيوم لقيته طبيعي. طبعا انك حتلاقيه طبيعي لانه انت بتفحص ما مقداره 1% فقط من المغنيسيوم الموجود في جسمك. الدم بيحتوي 1 إلى 2% فقط على كمية المغنيسيوم الموجودة داخل أجسامنا، ومعظم المغنيسيوم موجود في العظام أو موجود داخل الخلية أو بين الخلايا. علشان هيك من الصعب إنه نقيس ونحدد إذا كان في نقص في المغنيسيوم أم لا. لكن أنا بدوري لازم أقول لكم إنه الوضع الطبيعي إنه يكون بين 1.7 إلى 2.2 ملي جرام لكل ديسي لتر. هذا اللي احنا بنفحصه في الدم. لكن الأعراض كتيرة جدا، وأولى هذه الأعراض واللي إلها علاقة بالجهاز العصبي هي ضعف الذاكرة. العرض الثاني هو الرعاش. كتير من الناس بيبدأ يصير عنده رعاش، بروح بفحص الغدة الدرقية طبيعية، بقيم مرض الباركنسون، أو بنسأله على بعض الأدوية اللي بياخدها اللي ممكن يكون من أعراضها الجانبية أنها بتسبب رعاش. كل ما بنلاقيه بندور على معدن المغنيسيوم، لأنه الحقيقة نقص المغنيسيوم وجد أنه بسبب رعاش في الأطراف، حتى رعاش أثناء تناول الطعام. يعني ممكن أثناء عند الإمساك أو القبض على كوب من القهوة أو الشاي بتلاحظ عند المريض فيه رعاش، وهذه المشكلة شائعة جدا وسببها نقص المغنيسيوم. من الأعراض الأخرى لنقص المغنيسيوم هي الآلام العضلية. الآلام العضلية اللي بتيجي كتير في الليل عند كتير من الناس، اللي بنلاقي بقول لك والله يا دكتور أنا في الليل ما بعرف أنام من وجع بيصيبني في عضلة السمانة أو في بطن القدم. كل هذه آلام عضلية. كذلك الأمر الرياضيين اللي بيمارسوا اللي هي التمارين الرياضية الشاقة أيضا ممكن تصيبهم حالة من الإعياء وحالة من الآلام العضلية. أحد أهم المشاكل اللي بسببها نقص المغنيسيوم هو الشعور بالوخز والتنميل والخدران. هذه المشاكل المرتبطة، كتير من الناس بتعرف أنه مرتبطة بنقص فيتامين B12 أو اعتلال الأعصاب الطرفية أيا كان سببه، لكن وجد أنه نقص المغنيسيوم قد يكون سبب في ذلك. الأعراض كتيرة، أعراض نقص المغنيسيوم، وأعراض بتكون متداخلة أحيانا مع أمراض ومشاكل صحية أخرى. علشان هيك وجب التنويه إلى أنه إذا أنت بحثت وفحصت في مشاكل أخرى وما لقيت أي نتيجة لأي سبب ممكن يكون، بدك تبحث عن المغنيسيوم. طيب ايش مين الناس اللي هم اكثر عرضة لحدوث نقص المغنيسيوم؟ اول شيء اللي بيعانوا من مشاكل الجهاز الهضمي. يعني واحد عنده لا قدر الله عنده مرض بنسميه كرونز، او الالتهاب القولون التقرحي، او الامراض المناعية اللي بتصيب الجهاز الهضمي. واحد عنده قرحة معدة، واحد عنده اسهال مزمن، واحد عنده مشاكل في الجهاز الهضمي ايا كان سببها، هو اكثر عرضة لنقص المغنيسيوم. مريض السكر ومريض الضغط هما المرضين المزمنين اللي بيؤدوا أيضا إلى نقص المغنيسيوم. الناس اللي عندهم خلل في الكلى دائما وبياخدوا مدرات البول، مرضى الضغط أو مرضى الكلى اللي بياخدوا مدرات البول هم أكثر الناس عرضة لنقص المغنيسيوم. كتير مشاكل بتؤدي إلى نقص المغنيسيوم. علشان هيك لازم نعرف إنه إذا المغنيسيوم نقص حتواجه مجموعة كبيرة من الأعراض اللي على رأسها أنا بهمني اليوم أذكر فيها أعراض تمس بشكل واضح وصريح الجهاز العصبي، بدءا من الذاكرة وصولا إلى الرعاش وصولا إلى التنميل والخدران. لكن من هنا تبدأ المشكلة الأهم والأكبر، كيف أنا أختار معدن أو المكمل الغذائي اللي لازمني؟ طب هل أنا فقط لازم أعتمد على المكمل الغذائي؟ الحقيقة لا، المغنيسيوم
من المعادن المتوفرة في الأغذية بشكل رائع، وتحديدا في الأوراق الخضراء كلها، كل الأوراق الخضراء. لكن المشكلة وين أيضا؟ إنه الأوراق الخضراء اليوم مش زي زمان، التربة أصبحت فقيرة بالمغنيسيوم والبوتاسيوم والمعادن بشكل عام، علشان هيك حتى الأوراق الخضراء بكون محتواها من المغنيسيوم قليل نوعا ما. البذور الكاملة، الحبوب معظمها تحتوي على المغنيسيوم، لكن من أكثر المواد الغذائية احتواء على المغنيسيوم هو اللوز، طبعا من المكسرات تحديدا اللوز والكاجو يحتويان على المغنيسيوم بشكل رائع. حبة الكيوي، حبة الموز تحتوي على المغنيسيوم. الناس بتعرف انه المغنيسيوم، البوتاسيوم او عفوا الموز غني فقط في البوتاسيوم، لا، الموز ايضا يحتوي على كمية رائعة، ممكن حبة موز واحدة تغنيك عن 10% من الاستهلاك اليومي للمغنيسيوم. طبعا استهلاكنا اليومي بالمناسبة هو في حدود 400 ملي جرام، بعض الدراسات بتقول من 320 إلى 420 ملي جرام يوميا لازم حصتي الغذائية يكون فيها متوافر اللي هو المغنيسيوم. لكن الآن مع وفرة الأنواع أو المكملات، يعني الصحيح مكملات كثيرة موجودة في الأسواق، كيف أختار المكمل اللي لازم أنا أخذه حسب العرض أو المشكلة اللي بعاني منها؟ هذا اللي حأقول لكم عنه في يعني 3 دقائق متبقية من هذه الحلقة. تابعوني باهتمام وسجلوها على ورقة لأنها مفيدة جدا. النوع الأول من هذه المكملات مشهور جدا بالمغنيسيوم ستريت. المغنيسيوم ستريت امتصاصه سهل ومتوفر في الأسواق وثمنه رخيص نوعا ما وفي متناول اليد لدى الجميع. المغنيسيوم ستريت بيستخدم في حالات الإمساك، لكن هنا بأكد على الإمساك العرضي وليس الإمساك المزمن. ما بنفع أعالج الإمساك المزمن بالمغنيسيوم ستريت، لأنه أنا بخلي عندي الأمعاء تكون في حالة كسل وتعتمد فقط على، يعني كأني بزيد الطين بلة. لازم أبحث عن سبب الإمساك المزمن. أما إمساك لأول مرة بصير معي، أو إمساك بصير عند تناول بعض أنواع أطعمة معينة، يعني ممكن أتناول هذا المغنيسيوم ستريت واللي بحل لي مشكلة الإمساك بشكل رائع جدا. من أعراضه الجانبية إنه ممكن يسبب شوية إسهال أو بيجعل البراز رخو، وبالتالي هذه بعض الأعراض أو المشاكل اللي ممكن يسببها المغنيسيوم ستريت. النوع الثاني مغنيسيوم مليت، هذا بكون معاه ملك أسد بنقول عنه، وهذا النوع هو النوع اللي كتير من السيدات بيشكوا من آلام عضلية. يعني الست مسكينة طول النهار في البيت أو في العمل أو في المطبخ، يعني واقفة على رجليها، وبالتالي قد تعاني من الآلام العضلية وتحديدا آلام الساقين. المغنيسيوم مليت أكثر ما يفيد في حالات الألم الليفي العضلي، ممتاز جدا، وعلشان هيك بتاخد في ساعات المساء أو قبل النوم، بيعمل على استرخاء العضلات بشكل جيد، وفي حالات أو متلازمة الألم الليفي العضلي أو اللي إحنا بنقول عنه متلازمة أيضا الإرهاق العام، واللي بتيجي مع آخر الليل أو مع آخر الدوام أو مع آخر بعد نهار عمل شاق لدى الكثير من السيدات. أنا هذا بفضله للسيدات أكثر اللي بيعانوا من هذه الآلام المزمنة. مغنيسيوم توريت، هذا النوع رائع جدا للناس اللي عندهم في اضطراب في ضغط الدم. ايش بيسوي هذا المغنيسيوم توريت؟ هذا بيزيد لي من حاجة اسمها النيتريك اوكسايد او اكسيد النيتريك. شو بيسوي الاكسيد النيتريك هذا؟ هذا بيعمل على توسع الأوعية الدموية. اتوسعت الأوعية الدموية عندي بيزيد تدفق الدم، بالتالي ضغط الدم بيهدى. الناس اللي عندهم يعني ضغط الدم مش مستقر وبيرتفع، رغم انه هو بياخد أدوية الضغط، لكن هذا يساعد على ضبط ضغط الدم بشكل رائع جدا وبشكل سريع. أيضا كمان من فوائده وجد أنه بيحسن، هو يعني هذا المغنيسيوم بيحسن عملية نقل الكالسيوم والبوتاسيوم إلى داخل الخلية، ومهم جدا أيضا أنه بخفف مما يعرف بمقاومة الإنسولين. مغنيسيوم توريت. مغنيسيوم جلايسينيت النوع الرابع من أقوى وأفضل أنواع المغنيسيوم اللي ممكن يخفف حالة الألم العام في جسمك.
أيا كان هذا الألم، حتى لو كان صداع. مهم جدا للناس اللي بتعاني من الصداع المزمن أو الديلي هيدك. يعني في مريض بيجي بيقول والله يا دكتور كل يوم بعاني من الصداع، أنا عندي صداع لأتفه الأسباب، إذا عصبت بصدع، إذا اشتغلت شوية زيادة بصدع. مهم جدا لارتخاء العضلات بالليل بعد هو التعب، بعد تمرين شاق، بعد أيضا هذا المغنيسيوم الجلايسينيت بيحتوي على حمض أميني جلايسين. هذا الحمض يساعد على بناء البروتين داخل أجسامنا. الناس اللي عندهم سكر بيفقدوا الكتلة العضلية، علشان هيك مريض السكر لو بده يتحرك، بده يمشي، بده يعني يروح على الجيم بيتعب لأنه عنده الكتلة العضلية ضعيفة. فدائما بنقول له يعني عليك بالمغنيسيوم الجلايسينيت، لأنه يساعد على بناء البروتين وبالتالي يحسن اللي هو الكتلة العضلية، بحسن بناء العضلات. حتى بعض الرياضيين بياخدوه، لكن احنا بنقول انه هذا المغنيسيوم بيتاخد ايضا في اخر النهار او قبل النوم، لانه بيعمل على ارتخاء العضلات. وبالمناسبة يحسن المزاج، بتصحى تاني يوم رايق ومزاجك معتدل. آخر نوع من أنواع المغنيسيوم اللي أنا بدي أحكي عنه اللي هو النوع الخامس من بين أكثر من 15 نوع، لكن هدول 5 أنواع أنا بقول عنه هو الكينج، هو الملك عليهم كلهم، مغنيسيوم الثريونيت. هذا المغنيسيوم حتى سعره شوية أو ثمنه غالي شوية. هذا اللي عنده القدرة على اختراق الخلايا العصبية في الدماغ، وبالتالي يحسن التركيز، يحسن الذاكرة، يحسن المزاج، يساعد على التخلص من الأرق، بيساعدني على النوم. مع إنه هو من أكثر أنواع أو مكملات المغنيسيوم اللي بتمدني بالطاقة، وهو النوع الوحيد اللي أنا لما بأوصفه للمرضى في يعني إما بعد الإفطار صباحا أو خلال النهار، ما بوصفوش في الليل، رغم إنه هو يعمل أيضا على ارتخاء العضلات ويحسن المزاج ويحسن الأرق. إلا إنه إذا أنت قررت تشتغل، قررت إنك بدك تركيز زيادة، قررت إنك تمشي، قررت إنك بدك نشاط معين، هذا يساعد على إنك يعني بيساعد بشكل كبير على إمدادك بالطاقة اللازمة. وهو من المعادن أو من المكملات الغذائية المغنيسيوم مع اللي هو الثريونيت. مغنيسيوم الثريونيت على للذاكرة، بحسن استرجاع المعلومات والقدرة على الحفظ للطلاب، للناس اللي عندهم ضغط ذهني واجتماعات أو عندهم شركات مؤسسات. من أنواع المغنيسيوم اللي بتفيد الجهاز العصبي بشكل كبير، لكن بنأكد على إنه لازم يتاخد في فترة النهار أو مع بداية النهار. يبقى التذكير بأنواع 3 أو 4 احنا بنقول عنها سلفيت، مغنيسيوم سلفيت، مغنيسيوم كربونيت، مغنيسيوم أسبرتيت، أوكسايد. امتصاصها قليل، طبعا هي أرخص الأنواع وهي متوفرة بكثرة في الأسواق، لكن شخصيا لا أنصح بها. أعراضها الجانبية أكثر، لكن البعض منها يعني أسعاره قليلة فالناس بتلجأ له. بعض الشركات يعني بتنتجها بكميات أكبر لأنه بيكون من ناحية مادية أفضل بالنسبة لهم، لكن كفائدة. ويعني أنا في بعض الحالات المغنيسيوم كربونات مثلا، هذا كربونات يعني أنت بتدخل في جسمك أحجار، يعني مش لازم يدخل جسمك. الأكسايد كذلك مادة مؤكسدة ما بدي إياها، وكذلك الأسبرتيت ممكن يمدني بشوية طاقة ويبقى في الأمعاء لفترة طويلة، لكن أعراضه الجانبية ممكن تكون أعلى. في نوع أخير مغنيسيوم كلورايد كويس، هذا يعني للجهاز الهضمي، للناس اللي عندهم الحموضة عالية ممكن يقلل الحموضة ممكن، لكن أيضا له مجموعة كبيرة من الأعراض الجانبية، لا أنصح باستخدامهم. أطيب الأمنيات لكم بالسلامة دوما، ولا تنسوا مصادر المغنيسيوم الطبيعية، يعني تحاولوا تكثروا منها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.